السلام عليكم، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. هنقدم مع بعض النهارده صينية البطاطس بالفراخ، ان شاء الله تعجبكم. اهم حاجة تطبقوها بنفس الطريقة، هتطلع جميلة جدا وهتعجبكم اكيد. هنطبق اول خطوة، هنقول المقادير واحدة واحدة واحنا بنعمل صينية البطاطس. هنجيب 4 بصلات كبار نقطعهم شرايح رفيعة، وهنجيب البهارات، معلقة بهارات فراخ كبيرة، نص معلقة فلفل أسمر، معلقة ملح، ورشة حبهان مطحون، وهننزل بيهم على البصل. وهندعك البصل جامد بالتوابل دي لحد ما ينزل المية اللي فيه. خلاص كده البصل اللي احنا دعكناه كويس بالبهارات. هنبدأ ناخد الفراخ، هنفتح الفراخ عشان التتبيلة توصل للفراخ من جوه، فنشرحها كده من جوه ونحافظ على الجلد بس، ونحشيها بالبصل. وندعكها كويس. بقالي سنين بعملها بالطريقة ديت، الفراخ بتشرب التتبيلة وبيطلع طعمها حلو جدا. هنخلص الفراخ اللي عندنا كلها بنفس الطريقة. الفراخ هنحشيها بالبصل ونركنها حوالي 4 ساعات. لما بتقعد 4 ساعات في التتبيلة بيبقى طعمها جميل جدا. خلاص كده خلصنا الفراخ، حشيناها بالبصل. هناخد بقية البصل وهنجيب البايركس، هنجيب شرايح القوطة هنرصها في البايركس، وهنرص كمان شرايح الفلفل. هنرص بعد كده البطاطس، هنحط مكعبين شوربة. البطاطس هتبقى متقطعة حوالي سنتي او سنتي ونص عشان تبقى سمكها تخين، عشان عقبال ما الفراخ تستوي تكون البطاطس استوت، يبقوا الاتنين استووا مع بعض. هحط فلفل حامي وده حسب الرغبة. وده البصل اللي اتبقى هنحطه على وش البطاطس.
نص معلقة فلفل اسمر ومعلقة ملح وربع معلقة كزبرة ناشفة ورشة كبيبة صيني. هنخلطهم مع بعض ونرشهم على وش الصينية. وعلى الوش هنحط شرايح فلفل رومي تاني. معلقتين زبدة كبار وهنفرقهم على الصينية. كيلو عصير طماطم وعليه معلقتين صلصة ومتسبكين على النار. هنوزع الصلصة على الصينية. هنسيب شوية ندهن بيهم الفراخ. هنرص بعد كده الفراخ. هنفتح الفراخ وهنحط جواها من الصلصة اللي باقية وبعد كده ندهن الجلد بالصلصة. بعد كده هنجيب فويل وهنغطي البايركس كويس بالفويل ونقفل عليه كويس عشان الفراخ تستوي، وهندخلها الفرن لمدة 1.5 ساعة. كده بعد ما طلعت من الفرن نخلي بالنا عشان البخار بيبقى محبوس في قلب البايركس عشان بس ما نتلسعش. هي كده استوت اهي. هنشيل الفويل وهندخلها تاني تحت الشواية لمدة 10 دقايق عشان تاخد لون. كده بعد ما دخلناها تحت الشواية خدت لون. اتمنى تجربوها بالطريقة دي وبإذن الله هتعجبكم، وبألف هنا، واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة بإذن الله. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين.